أوقات يا جماعة يجي للواحد موقف أو يصير له حاجة ويجيك ذاك يقول بكل الله معلش آسف. وأحيانا في شخص فأنتوا عارفين يعني المواقف هذه ما يحتاج كل واحد يرفع الأيقونة. وليد. طيب خلونا نبدأ من عند وليد. أنا محايد بالموضوع هذا. السبب؟ لأن الأسف يعتمد على الماضي حق الأسف، وكذلك كلمة آسف كلمة آسف تعتمد على المكان التي قيلت فيه والأثر التي أحدثته. بعضهم يسوي شيء ما يغتفر بكلمة آسف ولا ألف آسف، فلا تعتقد أني راح أقبلها وأحس أنها جميلة. يا سلام. وبعضهم لا، فعلا أنا كل اللي أحتاجه منه كلمة علشان تخليني أرضى عليه وتكون آسف كفيلة بهذا الموضوع. فأنا محايد مع كلمة آسف. يا سلام. أنا مؤيد الكلمة آسف، لأني من وجهة نظري ما أشوفه يقول كلمة هذه إلا إنسان جريء يملك الجرأة يقول كلمة آسف على شيء، سواء أخطأ في حق أحد أو زل عليه. محمد ناصر. أنا ضد كلمة آسف صراحة. ليش؟ يعني بشكل سريع جدا. سريع جدا لأن الوقت ضيق جدا. أنا يمكن لي 6 أشهر استبدلت كلمة آسف بشكرا. مثال بسيط جدا، أنا مثلا يعني تأخرت عليك، بدال ما أقول آسف أجيك أقول شكرا لأنك انتظرتني. هذا مثال بسيط. يا سلام يا سلام، وجهة نظر جميلة جدا. ناصر. أنا أتبنى الكلمة هذه وأشوف أن الأسف يرمم ما تصدع في أي علاقة. الأسف لا يمكن أن ينقص من قدر أي شخص. يا سلام. فارس. أنا مع الكلمة لأنه متصدع. لا والله صدق أنا آسف، دائما هذه الكلمة حلوة وجميلة لأنها ترفع من قيمة الشخص. يا سلام. ترى الشخص كل ما تواضع وكل ما تأسف كل ما كبر لأنه يصير متصدع. يا سلام. لأنه الشخص المتصدع يتصدع متصدعا. إيش معناها تصدع؟ أنت صدعت من هذا الحين. إيش معناها تصدع؟ هذه أكبر من مستواك يا فارس.